زوف اللون. السلام عليكم. حبيت برك ندير تعليق على واش راهو صاري هاد اليامات على مسودة الدستور. راكم تشوفوا هدايا محمد عبد الله هدايا المشقوق هدايا جرب من جراو تاع زبنطوط. هذا الكب هدايا نشر لكم فيديو اقرا مليح. اذا نجح تبون في تمرير الدستور فان الجزائر ذاهبه الى الفدرله ثم الى التقسيم. اولا باش تشوف بلي هادوما الجهال هادوما تالمون يسون ديبيل ما يديروش لا ديفيرونس الفرق ما بين لو فيدراليزم et le séparatisme. La Suisse, c'est un état fédéral. Les États-Unis, c'est un état fédéral. L'Allemagne est un état fédéral. Mais بصح هادوما tellement ils sont débiles وهما زعما كاع يهضروا على فرنسا وبلي الاستعمار الفرنسي وكدا شغل زعما بلو زعما شغل هادوما لوغ كورون ايديولوجيك كان مع الثورة. ديجا لا باز هما كاع كانوا مع ضد الثورة. ديجا تبدا من جماعة الإخوان جماعة العلماء المسلمين وارواح. دونك هادوما ديجا يهضروا على الثورة وما لا علاقة لهم بها. مي بصح سكي لو بلوز امبورطون سي كو ما يعرفوش بلي الدولة المركزية تاع اليوم تاع الجزائر هي دولة يعقوبية، سي ان ايتا جاكوبان، وهو نظام ورثناه على فرنسا. C'est ça le problème, c'est qu'ils se rendent même pas compte de la débilité والغباء في الخطاب اللي راهم يديروه. شوفوا احبابكم هذايا مدينة فلاي راديو هذايا سي اون شان سور يوتيوب، سي اون شان تاع هادوما تاع زبنطوط. مي بصح راهم كاع في نفس الخطاب. خرجت يقول لك tu chasses le naturel il revient au galop. راهم رجعوا الخطاب تاع التسعينات، باسكو في التسعينات بعد هما اللي كانوا ضد الامازيغيه وهما اللي كانوا مع التعريب هادوما. وبالدليل لو حبيتو ندير لكم ان فيديو سبيسيال على مشروع التعريب وشكون اللي كان ضد دستورة اللغة الأمازيغية. بداها من لي زاني 90 ونوري لكم بالدليل بلي هادوما لو كورون ايديولوجيك هدايا تاع لي اسلاميست لي زعابو اسلاميست هما اللي كانوا ضد الأمازيغية من بكري. كانوا حابين يستعملوا هادوما لي كابيتشو تاعنا لتمرير مشروعهم الإسلامي. دونك دوكو يفالي يغازلوهم. دونك دوكو يلي دراغ كومون زعما معتوبلو الناس وثمازيغ وكدا. مي au fond d'eux ils sont contre ثمازيغ. حباباكم روغاردي شوفوا برك الخطاب باش تفهموا بلي الخطاب تاع هذوما والخطاب تاع ختال سي لا ميم شوز. ما هو الفرق بين خطاب ختال وخطاب هدايا هو راس المحنة هدايا تاع الأردن. ديجا واحد أردني يهدر على تمازيغ واش دخل ربك فينا. بون شوف إلى الفضل المغرب العربي. Donc du coup moi quand je partage quelque chose c'est que je suis d'accord avec la personne qui et son discours. هدايا يتسمى مع هذا مصطلح المغرب العربي وبيات العرب لمناكفات لغوية وثقافية وهوياتية تؤسس لجزائر فيدرالية. واش c'est quoi le problème dans un état fédéral, bande de débiles? C'est un état qui permet de décentraliser et que les autorités locales soient plus proches du peuple. Et c'est هو النقيض تاع الدولة اليعقوبية المركزية اللي ورثناها على فرنسا. نتوما اللي تهضروا على فرنسا وزعما شو فرنسا وما تحبوش فرنسا وجنرالات فرنسا. هكذا نكملوا. التمزق والانقسام ما على باليش انا دوبي كون الفيدراليزم سي دو سيباراتيزم. مي بون هذا النيفو تاع ولاد الحرام. شوفوا دوكا قال لك هنايا الطرف العربي يقاومه ويفشله فإن المؤتمر الصهيوني الثاني. دونك لا en fait il dit comme quoi Tamazight tu vois ودستورة Tamazight donc la constitualisation de Tamazight قال لك هذا مشروع صهيوني هو دستور Tamazight هذايا. وهادوما كاع راهم ينشروا في الخطاب هذايا وهما يتبعوا الزبنطوط.
وإما أن يكونوا سببا في نجاح المؤتمر الصهيوني الثاني، وهو تمرير دستور التمازيغ البربريست الفرنكوفيلي. هذا هي الخطاب هدايا، ماشي الخطاب تاع خطال، سي لا ميم شوز. شوفوا باغ اكزومبل زيتوت en 2019 زعيم الشيوعيين. زعيم الشيوعيين شكون هذا زعيم الشيوعيين؟ هو الله يرحمه كما يسمى نسيت اسمه، الهاشمي شريف. الهاشمي شريف قال لك شيوعي واستئصالي والبلدان العربية. هاوليك qu'est-ce qui a changé depuis اللي يكون ضد مشروعهم الإسلاموي الإرهابي وتاع الخلافة يقول لك استئصال. استئصال الورم الخبيث الإسلاموي اللي يستعمل الدين ويتاجر بالدين لأغراض سياسية، وأنايا استئصالي وأفتخر والشه فيكم. باش تفهموا برك بلي الفكر تاع زبنطوط وتاع هذوما الجرابيع هو نفسه، تخلفوا برك في الوسيلة. هاوليك باغ اكزومبل هدايا هنايا باش تفهموا بلي هادوما باغ اكزومبل راكم تشوفوا بلي هدايا جربوع كان يتبع في البنطوط. الفكر تاعهم كيف اختلفوا برك في الوسيلة. هكذا راك تشوف يقول له أستاذ وكذا ومنا، مي سي لا ميم شوز، يا غيان كي شونجي. باش تفهموا ثاني بلي باغ اكزومبل هادوما أعداء لا دوبل روكتور، باش تشوفوا بلي قنوات الزيغو والشروق هم يستعملوا نفس خطاب رشاد، هجوم من باريس على الإسلام في الجزائر. الوغ كو الكل يعرف بلي الخطاب والشعارات اللي قالوها في باريس لو 13 هي ضد الدولة العسكرية والدولة الإسلاموية، الدولة الدينية، ماشي ضد الإسلام، ضد استعمال الدين في السياسة. دو شوز كومبليتمون ديفيرونت. هاي نكملو. هاوليك ماشي العصابة والماك والفيس، ماشي نفس الخطاب. هذا خطاب تاع الجرابيع. اون بليس ils sont en train de leur donner l'occasion de critiquer الحراك. هذا سي رشاد كي لو دوني لوكازيون لهادوما الشروق وقنوات زيغو. راح باباكم قولوا لي برك لا دوبل ريبتور مع العلاقة تاعها مع رشاد، دو كونتخيغ يسون كونتخ رشاد. دونك هادوما ثاني تاع الشروق بغولة، قال لك تحالف قريب بين العصابة والماك والفيس، الوغ كو لو ماك ديجا وحدهم ils sont contre الحراك et contre tout ce qui concerne الحراك. ça c'est la première chose. deuxième chose الفيس. واش من الفيس؟ باباك قول لي برك الفيس ما علاقتهم مع مع لا دوبل روبتور والعصابة. je ne comprends pas أنا. ça n'a absolument rien à voir. c'est un discours complètement débile. باش تشوفوا برك التناقض تاع هذوما و l'approche. Enfin, ils sont très proches, idéologiquement, ils sont très proches. هذوما تاع رشاد وتاع قنوات الزيغو والعربيين هذوما والجرابيع، سي اكزاكتومون لو ميم كورون ايديولوجيك. هاوليك انا عربيون ضد التطبيع، بصح البروبليم هذوما باغ اكزومبل بغولة. تشوف بلي واحد بغل هو شكون نشرها؟ كان نشرها حركة فتح. حركة فتح اللي هي يترأسها اسمه هذاك نسيت اسمه أبو مازن ولا اسمه هذاك. تتبع دان كوتي العروبة وديك العروبة تاعكم وين تديكم. جزائريون مع الحياة. قنوات زيغو قال الجزائريون في باريس ضد قانون الأسرة ومادة الإسلام دين الدولة. سي اكزاكتومون لو ميم ديسكور كو رشاد. نتوما تقولوا لي معليش نكملو. هنايا باش تشوفوا برك واحد العفسة. هنايا جي بوزي اون كيستيون سامبل ا مسيو عباس عروة. راك تشوفوا il m'a bloqué. عباس عروة. pourtant j'ai posé une question simple. هاوليك قلت له monsieur, parce que là j'ai trouvé dans des documents
très précis بلي رشاد والجماعة عندهم علاقة مع الإرهاب. Donc du coup قلت له يا monsieur, cela fait plusieurs jours que j'adresse à votre mouvement des tweets concernant vos relations avec le terrorisme. Alors, au lieu de faire fonctionner la lessiveuse des terroristes islamistes, répondez. قلت له répondez لي أيا رجع لي بصح البروبليم بلوكاني. وهاولكم à Genève en Suisse راكم تشوفوا هنايا علاقات مع القاعدة. هنايا النعيمي هذايا اللي كان مترأس الكرامة عنده علاقة مع قطر، وهنايا مصنف بلي إرهابيين من طرف الحكومة الأمريكية. عباس عروة كيف في جنيف نقول لكم بلي أنا عندهم فونداسيون هذيك قرطبة هذيك عندها علاقة مع الإخوان المسلمين والإرهاب، وبلي كانوا هاوليك سيبورتينغ جهاديتس، دير كانوا يمولوا في الإرهاب. دونك سي موفمون هادوما جهاديست اللي كانوا افيليي للقاعدة. هاوليك رشيد مسلي نفس الشيء. هكذا الخاوة. نزيدو نكملو. هدايا واسمو يا كيلكو جور هذا واسمو هذا الكلب هدايا تاع بن شنوف. دوك نوريلكم اوب ميديا باش تشوفو برك. بن شنوف زعما شغل لعبها قافز هكذا، وقال لكم بلي وراه هذا بن شنوف رخيص هذايا. باش نوريلكم برك بلي هادوما منافقين. هذا بن شنوف قال لكم زعما je me pose une question بلي زعما je suis curieux de savoir si pourquoi on dit comme quoi Rachad sont islamistes. شغل زعما شغل هو ما فهمش كيفاش حنا نقولوا بلي رشاد هما اسلاميين. اصبر تشوفوا باش تفهموا. فوالا هنايا شوفوا مليح. Question d'un vrai curieux. Qui n'a pas compris les origines de la diabolisation de Rachad. À quel moment, depuis le début du Hirak et jusqu'à aujourd'hui, Rachad a-t-il revendiqué l'islamisation du pays? Bon, Anaya, il se répond tout seul. Donc le problème est là. Ça veut dire même dans ce courant le plus éclairé, imbécile. Donc c'est intéressant. وشي المشكل نتاعهم؟ المشكل هو انه ما عندهمش باز ميليتون. Et ils sont obligés de compter sur la base militante des salafistes, des extrémistes. وعلى هذيك ils entretiennent une sorte de double discours. puis ما يودروش هذه القاعده هذه تاع أولكم هذا يهدر على رشاد قال لكم باللي يستعملوا دوبل ديسكور يتسمى ماشي نفس الخطاب اللي يستعملوه مع العامة واللي يستخدموه هما ما بيناتهم. هما الخطاب تاعهم خطاب إرهابي إسلاموي، وبصح مع النايف هادوما الحمير هادوما اللي يتبعوهم يهدروا لهم زعما شغل الديمقراطية والحرية وتاع. الوغ كو والقاعدة تاعهم باش تفهموا برك بلي كانت القاعدة تاعهم على باز هي قاعدة تاع السلفية وتاع الإخوان وتاع الإرهابيين. مي بصح باش يبدلوا القاعدة استثمروا في القبائل والأمازيغ باش يبدلوا القاعدة تاعهم. مي الفكر تاعهم فكر إرهابي، وراني بينت لكم العلاقة تاعهم مع الإرهاب. سلفيين اللي غدوة قادرة تنتخب عليهم، ولا اللي قادر غدوة يتحالفوا مع القياد نتاعها مع القادة نتاعها باش يديروا ينجحوا في الانتخابات. Donc le problème est là. Ça veut dire même dans ce courant le plus éclairé, le plus intéressant, il y a cet ancrage à une base militante extrémiste qui pose problème. Donc voilà, l'un dans l'autre, ce que je pense moi globalement, je voulais surtout susciter un débat autour de la question. Tu te réponds tout seul يا رخيص. نزيدو نكملو باش تفهموا برك.
با- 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 با. نوري لكم ثاني. هذا يا عماد قابا، عماد قابا اللي تجلو يهدر كيف شوفوا برك الخطاب تاع عماد قابا اسكو سا شونج من الخطاب اللي تاعو سموها وليك كونتر تمازيغ، كونتر دستالات اللغة الأمازيغية، قاع يضربوا عليها، سي لا ميم شوز، سي لو ميم كورون ايديولوجيك. دونك نعاودو نقولو برك تشوفوا بلي عائلة قابا عائلة تاع قياد وحركة. هاوليك كايد دو لا كومون دو تبسام 36 حتى 62 هكذا. هاولكم أحمد شاوش رشيد دوار دو معشان اوكي، قابا عبد الرحمن دي دوار دو غوريغور، قابا محمد دي دوار دو دوخان، قابا محمد جمال. هاوليك هادو ما حركة. نزيد لكم بالكم بلي الحركة يا بليزيوغ سورت دو حركة ثاني. فوزافي تو سو كي تي ميليتير اي سو كي تي اوسي دون لادمينستراسيون فرونسيز. هادوما يسون كونسيديري كوم حركة 56 1961 قابا عبد السلام. هاولكم سيتي جوست اون بتيت ابارتي. رجعت له لهذا قابا راني نستنى يريبوندي لي مي اوكين ريبونس. نكملو. قلت له وزدت قلت له أريد أن أعطيك بعض الأسئلة من فضلك وأرجوك أن تجيبني. هل كلمة دستور عربية الأصل؟ ما هو أصل الكلمة؟ من قال لك أن اللغة الأمازيغية لا تمتلك أرقاما؟ ما هو أصل هذه الأرقام؟ دونك هادوما وأصل هادوما. ما هو الفرق بين اللغة واللهجة؟ يعني نستنى يريبوندي لي ما لكاش نهار. نزيد نكملو. حي الله الأبقار. هاولكم 200 دولار 100 دولار. الله يبارك. راهم دارو تشيبا ولاد الكازمات، وانتوما تشيتو لهم معليش. بون هادي هدرت لكم ديجا عليها. هاوليك هادي مليحة. قبل أن يذبحك دعني أؤكد لك أنه مغرر به من قبل المخابرات. هما ماشي إرهابيين، المخابرات. مليحة هادي والله. بون هنايا مليحة ثاني. شوفوا مليح قال لك حي الله الشيخ حامد العالي وأمثاله. هذا حامد العالي دوك نوري لكم شكون، والذين لا يخشون الطغاة والخونة وكذا ويشكر فيه. لو بروبليم سي كو هذا حامد العالي هذا هو هكذا. حامد العالي هذايا شكون؟ شوفوا برك شكون هو يتبع فيه. حزب الأمة الإماراتي، حسن الدقي، هذوما قاع إرهابيين. حاكم المطيري ومحمد الزبنطوط هكذا. شوفوا مليح دوكا هذايا حامد العالي هذايا شكون؟ هاوليك حامد العالي. حامد العالي هذايا اوب إرهابي. إرهابي كان تابع للقاعدة وممول لحزب النصرة، جبهة النصرة اللي كانت في تاع داعش، اللي كانت في سوريا هكذا. الخوا حباباكم انايا كيما شوك سي كو كيفاش حباباكم مازالكم تأمنوا بالناس هادوما، واشاك فوا نحوس عليهم نلقاهم بلي عندهم علاقات مع الإرهاب. هاولكم لي ناسيونز اوني، معناش كونساي دي ناسيونز اوني، مانيش انا اللي راني نخترع فيها. هايليك حميد العالي هكذا. هذايا حميد العالي هذايا إرهابي وزبنطوط ويشكر فيه هكذا. الخوا نزيد لكم شوفوا مليح. هذايا حاكم المطيري هذايا. دوك الزبيطوط نشر هذيك وريتها لكم ديجا. اللهم إن هذا منكر. يتسماو علاش الناس يروحوا للبحر وما يروحوش للجامع. كل واحد يروح وين يحب. شوف مليح بصح هذايا حاكم المطيري لا غو تويتي دونك لو تويت تاع الزبنطوط واش قال فيه؟ هذا ما فرضه الطاغوت. الطاغوت هادوما شكون يستعمل؟ كان يستعمل هذا المصطلح، كان يستعملها الإرهابيين تاع لي زاني 90 ويكفروا كاع اللي يخدموا مع الدولة ويقتلوهم هكذا. لو برانسيب وشنو؟ تستحل الدماء تاعهم. كي تكفرهم كي واحد كافر خلاص تستحل الدماء تاعو، العرض تاعو تتسبين مرتو نورمال. راك شوف مليح قالك واستحلوا ما حرم الله والذين كفروا أولياءهم الطاغوت. دونك صاي كفروا سي بون كفر فيهم. دونك يتسمى أو هنايا يعطي
يعطي فتوى ويعطي يعطي حجة باش يقتلوا الدولة تاعنا، ويقول لك سلمية سلمية. ما تحشيوها لناش يا حبابكم يا زبنطوط والجماعة تاعكم، باسكو دوكا خلاص ولينا نعرفوكم هكذا. نكملو. Parce que ça fait quelques jours, je me concentre uniquement sur ces gens-là هكذا باش تفهموا. نعاودلك باغ اكزومبل هدايا لو ميم كورون ايديولوجيك يسحب د لوط كوتي. هدايا زراوي عبد الفتاح، هدايا حماداش، هدايا قال لك كتبوا نقطع أيديهم الاثنين الإسلاميون والعسكر. تالمو على بالكم الفكر تاعهم فكر إرهابي وداعشي تاع الشريعة، هذه شريعة من الشريعة الأموية ماشي الشريعة الإسلامية الصح. بغيف شوف اش قال لك يرددون قطع أيدي الإسلاميين. يا حبابكم وين مكتوب قطع الأيدي؟ أذنك يسن ديسين عندك زم يتسمى نقطع يرسم معهم يسين الاثنين يتسمى قطيعة مزدوجة. سي لا ميم شوز كو سكي اكري اون با دوبل روبتور قطيعة مزدوجة عندك زم يسن ديسين. مي بصح هو تالمو الفكر تاعو فكر إرهابي خمم وجابها تاع قطع الأيدي، على بالو قطع يد السرق سارق كومباني شغل هو على بالو بلي نخمم كيما هما. مكاش قطع الأيدي يا عبد الفتاح، راهي في راسك برك راسك الداعشي. وغلطتهم هذيا ايغاليتي هوم فام تسمى هما ما يسون با داكور بور ليغاليتي هوم فام. باش تفهموا برك هادوما الارهابيين، هادوما ما هو الموقف تاعهم هكذا باش تشوفوا النفاق تاع هادوما. معليش نزيد لكم لا بروشين فوا نكمل لكم شويه باش نفرحوهم هذوما، نفرحوهم باسكو راهم دوكا خرجوها عيناني ضد الأمازيغية الإرهاب كلش تما راهم عاودو ولاو بالفكر تاعهم والممارسة تاعهم تاع لي زاني 90. يا لا بروشين.